حلو يا ماما؟ حلو يا حبيبتي، هياكل منك حلو. حلو يا رضا. ايه يا ماما؟ ايه يا ماما، هو حتى الفرحه بيعيطوا لها؟ ما تسيبيها تعيط يا سني، دي جوه الفرح. سيبك منها، دي بنت رخمه. اه رخمه. بقول لك ايه، لازم تلبسي تاج. تاج ايه؟ مطه بطل. وبعدين ما تطرح بخرز. لا هيبقى حلو عليكي قوي. خلاص بقى يا سناء، ما هو تاج يعني ايجار وفلوس. يا ستي هجيبه لك انا، انا معايا فلوس. الخميس ده دمه تقيل، موبايله مقفول. انت عايزه منه ايه دلوقتي؟ نفسي افرجه على الفستان. تفرجيه ايه؟ لا ليله الفرح. ليه يا ماما؟ والنبي يا ماما، نفسي افرجه له قوي. يا بنتي يا هبله، ده فال وحش. العريس ما يشوفش العروسه بفستان الفرح الا ليله الفرح. اطلعي يا رضا وريهوله، ولا فال وحش ولا حاجه. هطلع يا ماما والنبي. ماشي يا بنتي. تطلعي ايه؟ لا ما تطلعيش. والنبي والنبي والنبي. خلاص يا رضا اختي، اطلعي انت حره. يا نهار اسود ومنيل، يا نهار اسود ومنيل، يا نهار اسود ومنيل. رضا انا هفهمك بس. يا نهار اسود ومنيل. في ايه؟ رضا انت هفهم والله، فاهم؟ دي مراتي على طول.